بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. هذا أول فيديو ليا في هذه القناة، وإن شاء الله نكون خفيفة ظريفة عليكم وتستافدوا مني بإذن الله. أنا القناة تاعي متخصصة في المشاريع المنزلية. كيما فت أنا على هذه المرحلة، نعرف باللي أغلبية النساء اللي في الدار متعطشين باش يديروا مشاريع من الدار ويعاونوا بهم رواحهم. هاد الوصفات انا جمعتهم لكم كاع، وكل نهار ولا كل نهار في السيمانة نعطيكم وصفه. مانيش عارف دوك حتى نشوف programme تاعي كي داير، لا نجم ندير لكم نهار في السيمانة ولا زوج وصفات في السيمانة، ولا كي تنطلق هذه القناة باذن الله تما نشوف. وقلت لكم هاد الوصفات قليت عليهم في الدورات بالدراهم، راكم عارفين كاع هاد الكلام اللي راني نقوله، دورات بالدراهم. ما كانش اللي باغي يقريك ولا يعطيك سر المهنة باطل، ما كانش. même انا و décidيت على هادي parce que انا فت قلت لكم على هاد المرحلة ونغبنت، وقليل اللي كان يعاوني ولا يعطيني الوصفة بالكامل، تما تخسري عليهم دراهم. وانا هاد القناة بالذات درتها كصدقه جارية عليا وعلى الوالدين الله يرحمهم، هما تاني هما اللي كبروني وكانوا السند الكبير باش وصلت لهذه المرحلة اللي راني فيها، والحمد لله. وكيما راكم تشوفوا معنا هذه باذن الله هذه هي الوصفة الاولى التجارية اللي نخدم بها. ما باغي نقص لكم، ما باغي نزيد ما والو. راني قلت لكم درت لها صدقه جارية هاد القناة، ما نهفكم، ما نخص ما يخص مكون ولا نقول لك منا ولا ما نعطيكش الوصفة بالكامل. الوصفة تديها من عندي وتخدمي وتفرحي بها ان شاء الله. حاجة اللي نوصلكم عليها هما نتوما اللي زعما نتوما ديروها لي هي الاشتراك في هذه القناة وطلعوها بإذن الله باش نولوا عائلة واحدة وتكبر بيكم. وهذاك ال j'aime هو شوفي هذا ال j'aime والاشتراك هادو ما بقي تخلصيني من جيبك ما والو، هادي خاطي انتي هذاك ال j'aime تاعك باش يدور اليوتيوب، يدور لي القناة يشوفوها زعما عدد كبير. هذا هو شا هو الفايدة من هذاك ال j'aime، خاطش شحال من وحده من كنت tester فيها ولا نسقسي فيها واحد الامور كاين اللي ما تعرفهمش. j'aime تقول لك انا نخدم عليها، انت ما تخدميش عليا، انت باغي تدي بالعكس تدي مني فايده. انا تاني صحابات القنوات كاين اللي ديت منهم الفايدة وكاين اللي صح عرفتهم بلي غير يكذبوا يدوا غير الاسم، وخاصة خاصة خاصة هذا القنوات الكبار الله يهديهم. هي دروك قناة كبيرة وعندها المشتركين بزاف، تجي تدي وصفة من عند قناة عاد جديدة وحطوا البال ودوك نفيقكم كي دايرة هاد العفسة. تدي الوصفة من عندها ومن بعد كي تطلعها هي شو تقول لك؟ هذه وصفتي معتمدة، هذه وصفة من اختراعي. هذه يا بنيتي واش من اختراع هذا؟ انت حنا كاع رانا ندورو في اليوتيوب ونعرفوا، à part كاين لي شي وصفات اللي تلقيهم غير في الدورات. صح، وقلت لك ما نقولش ما نعممش كاع صحابات القنوات، بصح فت على مرحلة على هذيك راني نهضر. كاين شي قنوات كبار اتصلت بيهم ومشكلة نعرفهم وطلبتهم في الدعم في القناة تاعي الاولى وقالوا واه واه واه، ومن بعد المشكلة لقيتهم داين وصفات من عندي وهم مطلعينهم وتقولها باللي الوصفة تاعي المعتمدة. يا بنيتي على الشيطان، واش من الوصفة تاعك المعتمدة؟ وكي درت وليت نفيق باللي تاني قنوات واحد اخرين يديروا هاد العفسة. شفتوا الفيديو كي يطلع يكتبوا la date تحتها باللي هاد الفيديو ها قيساش نطلق وها قيساش فهمنا. تلقي ديك القناة الصغيرة تلقيه نفس الوصفة à part المكان ولا الادوات المستعملة ولا نفس الوصفة، خاطر تحت الهضرة يقولوها لك نفسها. تبعي la date تلقي la date تحت الفيديو، تلقي هذيك مولات القناة الصغيرة دارته قبل القناة الكبيرة. المشكلة هذه ما كانش عندها مشاهده وهذه جابت لها مشاهده parce que هذه عندها مشتركين اكثر من هذه. تما من هذا الفيديو نطلب ربي يهديهم، هذا ما كان. قلت لكم هذا المشكل صرالي، علاه راني نخبر فيكم. دوك هنا تشوفوا معايا الوصفات، تلقوا ما تلقوش، parce que ماشي غير انا اللي تعلمت في هذه الدنيا، انا تاني تعلمت من عند الناس، ودوك الناس تعلموا كاع. انا هاد بغيت ندير غير هذه بين قوسين على القنوات الكبار، الله يهديهم. هذا ما كان. نولوا الموضوع تاعنا اللي هو علاه حليت هذه القناة. قلت لكم انا تاني كنت متعطشه كيما شي وحدين، نحوس يكونوا دراهم في يدي، ما نبغيش نمد يدي للزوج، نبغي بالعكس نعاون، نفرح وليداتي، نفرح روحي. اما لا، قلت لكم جمعت لكم كاع هنا الوصفات اللي خدمت بهم واللي راني نخدم بهم، باش نتوما تاني ان شاء الله تسترزقوا بيهم ويكونوا مدخول غير من بيتك، ما تخرجي، ما تضيعي دارك، ما تضيعي وليداتك. راني عارفه وقلت لكم فت على هذه المرحلة بلي وليداتك صغار يسحقوك انتي في الدار، ماشي تخرجي تخدمي عند الناس وكاع. وجدي لي ستيلو، وجدي لي دفتر يكون spécial لهاد الوصفات، ونديرو تاني حساب كل وصفه شحال تخرجك وشحال تقومك وشحال كي ديري تبيعيها ووقتاش هذيك تتباع. فايده والحاصل كل حاجة نتقاسمها معكم باذن الله. ان شاء الله، ان شاء الله غير تكون دعوه الخير قلت لكم واصله والرحمة الوالديه. هذا ما راني نطلب، ما ماشي باغي نغنى من هذه القناة malgré فيها تعب. شوفوا قلت لكم كانت عندي قناة واحدة اخرى فيها التعب، فيها المونتاج، فيها التصوير، ما نكذبش عليكم يعيي يعيي يعيي، بصح كاع هكاك وما سمحتش وعاودت حليت قناة هذه spécialement للمشاريع. ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة عليكم ونفيدكم، وحتى نتوما تفيدوني بالاراء تاعكم والتعليقات اللي تحطوهم تحت الفيديو. حتى لهنا ان شاء الله الفيديو تاعنا كمل، وقلت لكم هذه هي الوصفة اللي باذن الله تكون هي الوصفة تاعنا الاولى. سلام والى الفيديو القادم باذن الله. بسم الله والصلاة والسلام على اشرف المرسلين. هذا اول فيديو ليا في هذه القناة، وان شاء الله نكون خفيفة ظريفة عليكم وتستافدوا مني باذن الله. انا القناة تاعي متخصصة في المشاريع المنزلية. كيما فت انا على هذه المرحلة، نعرف باللي اغلبية النساء اللي في الدار متعطشين باش يديروا مشاريع من الدار ويعاونوا بهم رواحهم. هاد الوصفات انا جمعتهم لكم كاع، وكل نهار ولا كل نهار في السيمانة نعطيكم وصفه. مانيش عارف دوك حتى نشوف programme تاعي كي داير، لا نجم ندير لكم نهار في السيمانة ولا زوج وصفات في السيمانة، ولا كي تنطلق هذه القناة باذن الله تما نشوف. وقلت لكم هاد الوصفات قليت عليهم في الدورات بالدراهم، راكم عارفين كاع هاد الكلام اللي راني نقوله، دورات بالدراهم، ما كانش اللي باغي يقريك ولا يعطيك سر المهنة باطل، ما كانش. même انا و décidيت على هادي parce que انا فت قلت لكم على هاد المرحلة ونغبنت، وقليل اللي كان يعاوني ولا يعطيني الوصفة بالكامل، تما تخسري عليهم دراهم. وانا هاد القناة بالذات درتها كصدقه جارية عليا وعلى الوالدين الله يرحمهم، هما تاني هما اللي كبروني وكانوا السند الكبير باش وصلت لهذه المرحلة اللي راني فيها والحمد لله. وكيما راكم تشوفوا معنا هذه باذن الله هذه هي الوصفة الاولى التجارية اللي نخدم بها، ما باغي نقص لكم ما باغي نزيد ما والو. راني قلت لكم درت لها صدقه جارية هذه القناة، ما نهفكم، ما يخص مكون ولا نقول لك منا ولا ما نعطيكش الوصفة بالكامل. الوصفة تديها من عندي وتخدمي وتفرحي بها ان شاء الله. حاجة اللي نوصلكم عليها هما نتوما اللي زعما نتوما ديروها لي هي الاشتراك في هذه القناة وطلعوها بإذن الله باش نولوا عائلة واحدة وتكبر بيكم. وهذاك ال j'aime هو شوفي هذا ال j'aime والاشتراك هادو ما بقي تخلصيني من جيبك ما والو، هادي خاطي انتي هذاك ال j'aime تاعك باش يدور اليوتيوب يدور لي القناة يشوفوها زعما عدد كبير. هذا هو شا هو الفايدة من هذاك ال j'aime، خاطش شحال من وحده من كون تيستي فيها ولا نسقسي فيها واحد الامور، كاين اللي ما تعرفهمش. j'aime تقول لك انا نخدم عليها، انت ما تخدميش عليا، انت يا تدي، بالعكس تدي مني فايده. انا تاني صحابات القنوات كاين اللي ديت منهم الفايده، وكاين اللي صح عرفتهم بلي غير يكذبوا، يدوا غير الاسم، وخاصة خاصة خاصة هذا القنوات الكبار، الله يهديهم. هي دروك قناة كبيرة وعندها المشتركين بزاف، تجي تدي وصفة من عند قناة عاد جديدة، وحطوا البال ودوك نفيقكم كي دايرة هاد العفسة. تدي الوصفة من عندها، ومن بعد كي تطلعها هي شو تقول لك؟ هذه وصفتي معتمدة، هذه وصفة من اختراعي. هذه يا بنيتي واش من اختراع هذا؟ انت حنا كاع رانا ندورو في اليوتيوب ونعرفوا، à part كاين لي شي وصفات اللي تلقيهم غير في الدورات. صح، وقلت لك ما نقولش، ما نعممش كاع صحابات القنوات، بصح فات على مرحله، على هذيك راني نهضر. كاين شي قنوات كبار اتصلت بيهم، ومشكلة نعرفهم، وطلبتهم في الدعم في القناة تاعي الاولى، وقالوا واه واه واه، ومن بعد المشكلة لقيتهم داين وصفات من عندي وهم مطلعينهم، وتقولها باللي الوصفة تاعي المعتمدة. يا بنيتي علي الشيطان، واش من الوصفة تاعك المعتمدة؟ وكي درت وليت نفيق باللي تاني قنوات واحد اخرين يديروا هاد العفسة. شفتوا الفيديو كي يطلع يكتبوا la date تحتها باللي هاد الفيديو ها قيساش نطلق وها قيساش فهمنا. تلقي ديك القناة الصغيرة تلقيه نفس الوصفة، à part المكان ولا الادوات المستعملة ولا نفس الوصفه، خاطر تحت الهضرة يقولوها لك نفسها. تبعي la date، تلقي la date تحت الفيديو، تلقي هذيك مولات القناة الصغيرة دارته قبل القناة الكبيره. المشكلة هذه ما كانش عندها مشاهده، وهذه جابت لها مشاهده، parce que هذه عندها مشتركين اكثر من هذه. تسمى من هذا الفيديو نطلب ربي يهديهم. هذا ما كان، قلت لكم هذا المشكل صرالي، على راني نخبر فيكم. دوك هنا تشوفوا معايا الوصفات، تلقوا ما تلقوش، parce que ماشي غير انا اللي تعلمت في هذه الدنيا، انا تاني تعلمت من عند الناس، ودوك الناس تعلموا كاع. انا هاد بغيت ندير غير هذه بين قوسين على القنوات الكبار، الله يهديهم. هذا ما كان. نولوا الموضوع تاعنا اللي هو علاه حليت هذه القناه. قلت لكم انا تاني كنت متعطشه كيما شي وحدين، نحوس يكونوا دراهم في يدي، ما نبغيش نمد يدي للزوج، نبغي بالعكس نعاون، نفرح وليداتي، نفرح روحي. اما لا، قلت لكم جمعت لكم كاع هنا الوصفات اللي خدمت بهم واللي راني نخدم بهم، باش نتوما تاني ان شاء الله تسترزقوا بيهم ويكونوا مدخول غير من بيتك، ما تخرجي، ما تضيعي دارك، ما تضيعي وليداتك. راني عارفه، وقلت لكم فت على هذه المرحلة بلي وليداتك صغار يسحقوك انتي في الدار، ماشي تخرجي تخدمي عند الناس وكاع. وجدي لي ستيلو، وجدي لي دفتر يكون spécial لهاد الوصفات، ونديرو تاني حساب كل وصفه شحال تخرجك وشحال تقومك وشحال كي ديري تبيعيها ووقتاش هذيك تتباع. فايده والحاصل كل حاجة نتقاسمها معكم باذن الله. ان شاء الله، ان شاء الله خير تكون دعوه الخير وتكون واصله والرحمة الوالديه. هذا ما راني نطلب، ما ماشي باغي نغنى من هذه القناه، malgré فيها تعب. شوفوا، قلت لكم كانت عندي قناة واحدة اخرى فيها التعب، فيها المونتاج، فيها التصوير، ما نكذبش عليكم يعيي يعيي يعيي، بصح كاع هكاك وما سمحتش وعاودت حليت قناة هذه spécialement للمشاريع. ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة عليكم ونفيدكم، وحتى نتوما تفيدوني بالاراء تاعكم والتعليقات اللي تحطوهم تحت الفيديو. حتى لهنا ان شاء الله الفيديو تاعنا كمل، وقلت لكم هذه هي الوصفة اللي باذن الله تكون هي الوصفة تاعنا الاولى. سلام والى الفيديو القادم باذن الله.